بسم الله الرحمن الرحيم. دائما دروس الفيزياء السنة الثانية بكالوريا خيار فرنسية. اليوم مع تمرين جديد من تمارين درس لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك. الموطا ديالو كتقول un vibreur est relié à l'extrémité S d'une corde. À l'instant t est égal à 0, le vibreur est mis en mouvement. L'aspect de la corde au bout d'un temps de 200 millisecondes est représenté ci-dessous. عطانا l'aspect de la propagation في واحد لا date معروفة اللي هي 200 millisecondes. L'origine des abscisses x est égale à 0 correspond à la position de la source S. L'abscisse de la position de la source est x est égal à 0. عطانا l'aspect de milieu de propagation نقدرو نحدو منو l'onde مباشرة لأن هذا l'aspect de milieu de propagation. Dans la question 1 قالك déterminer pour cette onde la période spatiale. Et la période spatiale هي l'onde et la période temporelle هي t. دا اللوندا غنجيبوها مباشرة من لاكورب. دا اللوندا ناخدوها مباشرة. دا اللوندا نقدرو ناخدوها لا ديستونس هادي. نقدرو ناخدو من هنا من الماكس للماكس. نقدرو ناخدو من اليمين لليمين. وكنشوفو هنا فين كاين القراءة ساهلة كاينة في هاد الحالة الأولى. إذا كيبان بأن اللوندا هي أن واليونيت عندنا هنايا هي متر. Période spatiale. D'après la figure, l'onde est égale à 1 mètre à ma période temporelle. هنا غنبنيو على لا ديفينيسيون ديال لا لونغور دوند. إذا كنعرفو بأن إلا كانت عندنا لا دوغي دو بروباغاسيون هي اون بيريود، لا ديستونس باركوري كتكون هي لوندا. إذا فهاد لا دوغي ديال طاط اللي عندنا حنا في لا كورب، إذا اللي خداو فيها لا فيغور في لا دوغي ديال طاط اللي هي 200 ملي سكوند، لوندا شحال من لوندا قطعت؟ إذا قطعت لوندا الأولى ها هي، لوندا الثانية ها هي، وهنا لا مواتي. إذا هنا إذا اللوندا قطعت 2,5 لوندا. إذا في لا دوغي ديال طاط اللي عطاونا فيها لاسبي دو بروباغاسيون قطعت اون ديستونس كتساوي 2,5 لوندا. هنا بديت قلت على لا ديفينيسيون ديال لا لونغور دوند اللي كتقولك بأن لوندا سي لا ديستونس باركوري بار لوند بيريوديك سينوسويدال بوندون اون بيريود. يعني إذا كانت لا دوغي هي اون بيريود لا ديستونس باركوري كتكون هي لوندا. هادي من لا ديفينيسيون وهادي من لا فيغور. إذا فاش مشينا لاسبي دو بروباغاسيون اللي خداوه في لانستون بوندون اون دوغي ديال طا تي est égal à 200 مليسكوند، لقاو كيبان بأنه لوند à parcourir une distance est égale à 2,5 لوندا. إذا درنا هنا الطريقة الثلاثية نلقاو بأن t est égal à لوندا فوا دلتا t sur 2,5 لوندا. غتجينا هي دلتا t sur 2,5. إذا غتجينا لا بيريود t هي 200 مليسكوند على 2,5. إذا غتجينا t هي 80 ملي secondes. La question 2 قالك calculer la célérité de cette onde. إذا صافي دابا ساهلة، عندنا لا لونغور دوند وعندنا لا بيريود نقدرو نحسبو لوندا بكل سهولة. إذا question 2 on a V est égal à لوندا sur T. يعني V est égal à لوندا قلنا هي 1 متر و T قلنا هي 80 ملي سكوند. نحولو إذا غنلقاو بأن V est égal à 12,5 mètres secondes moins. La question 3. À l'instant t est égal à 0, le vibreur commence-t-il à vibrer vers le haut ou vers le bas? إذا قلنا باش نعرفو أول مرة تحركت لا سورس واش vers le haut ولا vers le bas شنو قلنا؟ قلنا بأن غنمشيو لو فرون دوند، غنجيو لهاد المنطقة هادي لو فرون دوند. هنا غتجي وغتشوف لا بيرتورباسيون فين كاينه، واش فيغ لو ولا فيغ لو با. إذا راه كيبان بأن لا بيرتورباسيون فيغ لو، إذا لا سورس أول مرة تحركت فيغ لو. إذا قلنا كنبنيو على لا فورم دو فرون دوند. إذا غنمشيو نديرو هنا d'après la forme
du front d'onde, on conclut que la source a commencé à vibrer vers le haut à t est égal à 0. La question suivante, représenter la courbe Y qui c'est f de t, يعني هذه راهي l'élongation d'un point Y en fonction du temps, ماشي Y en fonction de X. Y en fonction de t, هذه غتكون عطاو l'élongation d'un point اللي هي le point M اللي l'abscisse ديالها شحال هو X est égal à 3 mètres. اللي راه égal X est égal à 3 mètres. إذا قلت باش ندير la représentation de l'élongation d'un point en fonction de temps كنحتاجو جوج حوايج. أول حاجة حنا حددناها في السؤال اللي داز هو لا سورس أول مرة تحركات فين تحركات، واش فيغ لو ولا فيغ لو با، لو سونس موفمون دو لا سورس à l'instant t égal 0 هادي حددناها. بقالنا لا دات اللي غتوصل فيها لوند لا عند هاد لو بوان هادي، يعني لو غوطار ما بين هاد لو بوان ولا السورس، وهادي نقدرو نحدوها إلا كانت عندنا لا ديستونس ما بين لو بوان ولا السورس ولا فيتاس دو بروباغاسيون، هادو بجوجهم عندنا. إلا قدرنا نحدو لو غوطار ما بين لو بوان اللي باغي نديرو لها ليلونغاسيون، باغي نديرو ليلونغاسيون ديالها اون فونكسيون دو تي، ونكونو عارفين أول مرة تحركات لا السورس فين تحركات. إذا نمشيو هنا طو ما بين اس و ام غيكون هو لا ديستونس ما بين هادي دو بوان على فيتاس دو بروباغاسيون. لا ديستونس ما بين اس و ام هي اكس دو بوان ام ناقص اكس دو بوان اس على في. إذا إكس دو بوان إم هو 3 إكس دو بوان إس هو 0 و في لقيناها هي 12,5 متر باغ سكوند. زيرو فيغول 24 secondes. Il y a 240 millisecondes. Il y a 3T. Et dans la période, il y a 80 millisecondes. Dans le retard, SM, il 3T. On a vu que la source a commencé à vibrer vers le haut. D'abord, ça, nous allons l'axe ديالنا. هذا l'axe ديال لو طون. غناخدو هنا بملي سكوند ولا هنا Y. هنا غناخدو هذه هي T une période. جوج T 3T 4T 5T هنا غادي. من بعد كناخدو إذا فوقاش هاد لو بوان غتوصل للوند حتى لانستون 3T يعني هنا في هاد المرحلة هادي كانت أوروب، هادي كانت أوروب. إذا أول مرة غتوصل للوند قلنا فين غتحرك فيغ لو بحال لا سورس. إذا لأن شاك بوان دو ميليو دو بروباغاسيون كتعاود لو ميم موفمون دو لا سورس مي أبخي أن غوطار. هنا لو غوطار هو 3 بيريود. إذا غتحرك فيغ لو هو بعد فيغ لو با بعد فيغ لو هو بعد فيغ لو با بعد فيغ لو هو وغتستمر العملية هاكا. هذا هو la courbe représentant l'élongation de point M et d'un Y ديال le point M en fonction de t.